السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي احنا هنشوف ازاي نستخدم الجهاز عندنا هنا السيميوليتور في ان احنا نعمل لحام السقف. فكمثال بناخد النموذج ده اللي هو اللحام التناكبي بعمق كبير، ونبدأ نركبه الشكل المثلث اللي عندنا هنا يركب في المثلث اللي هنا، وفي عندنا هنا مسمار نفكه ندخل ونبدأ نربط لحد ما نتأكد ان هو 100% راكب. وكده واحنا قاعدين نبدأ نعمل عملية اللحام من تحت الطرش ونبدأ نلحم في الوضع ده. تمام؟ بعد كده هنفك ده، وكل النماذج اللي بنفس المنظر هنبدأ نشوفها تشتغل بنفس الطريقة. في عندنا هنا لحام الكتف برضو بيركب في هذا الوضع، نربط ونلحم. تمام؟ بعد كده في عندنا اللحام الزاوي في زاوية برضو نركبه، نربط المسمار، نخلص اللحام ونرجعه ده مكانه في نفس المكان زي ما احنا شايفين كده، في سلوت مشابية كده بيعدي فيها. نفس الموضوع بالنسبة لحام الماسورة مع السطح المستوي، فدي نركبها في مكانها، نربط لحد ما نتأكد ان هي تمام ثابتة، ونبدأ عملية اللحام. تمام؟ وبكده يكون انتهى ازاي بنقدر نثبت النماذج الخاصة بالشغل في السيميوليتور المحاكي. شكرا.